ذوقي وبكيفي وما يهمني غيري، وابن ابي طالب شيخ واميري. هي بس شيعي لوحدها كافي، شلون ذا واحد شيع وغديري. ذوقي وبكيفي وذوقي وبكيفي، الكوكب وناسه وكل المجرة، بس علي بقلبي والباقي برا. يحكي ويعارض ما يهزني ذرة، عيني ميزاني واعرف مصيري. ما ضيع علي خاسر ينخامن بقبره، ما عنده علي باجر للجنة شي عبره.